وفي المفعلات أو operators الاتصال، مفعلات اتصال. علينا كتابة string ثم نكتب أي اسم ثم تساوي. كيف نكتب string؟ علينا وضع فاصلة ثم نكتب ماذا نريد. السلام. إذا أردنا أن نكتب المفعل الاتصال نكتب زائد ثم مرة أخرى ماذا نريد ثم السلام عليكم ثم نقطة وفاصلة. السلام إنها هذا الفاريبل، وهنا نرى ما في داخل هذا الفاريبل ثم نضغط OK ونرى السلام عليكم. علينا وضع فراغ هنا لرؤية بشكل جيد. هنا السلام عليكم ثم وضعنا هناك زائد هنا ثم وضعنا الزائد في مجموعة في البرين. إذا لم نضع الزائد كمفعل اتصال سيعطينا error. علينا وضع زائد كمفعل الاتصال. إذا أردنا أن نكتب شيئا ما هنا ممكن أن نضع الزائد كمفعل الاتصال ونكتب ماذا نريد. ثم ندخل الرن ثم نرى الذي كتبناه. ثم عندنا المفعل التعييني. نكتب أي variable مثلا int اسم الفاريبل التي نريد تعيين ثم تساوي هي الرمز للتعيين، ونعين لهذا الفاريبل نعين 51. عنا نفس الشيء هنا ثم نفس الشيء هنا. ثم عندنا المفعلات حسابية. مثلا نكتب int حساب، نكتب علامة تعيين تساوي ثم 6 زائد 8 مثلا. لرؤية ما في داخل الفاريبل. ثم هنا نغلق نكتب الفاريبل لرؤية ما في داخلها. نخزن ثم نضغط على run. 6 زائد 8 تعطينا 14. وإذا فعلنا
مثلا 2 ضرب 5 تمرن تعطينا 10. وإذا فعلنا 10 مقسومة على 2 تعطينا 5.